يحكيوا على واحد حطاب مكسبه فرد ولد، كيف كبر طلعوا للكتاب، وكل صباح يهز فاس ويطلع للغابة النهار الكل هو يخدم، في العشية يهبط هك الحمايل حطب يبيعوا يصرف على عشاه والبقية يعطيهم للمدب. يقول له يا سيد المدب ولدي صدقته على القرآن وعلى العلم، والمدب مغروم بهاك الولد هذاك ومجتهد معاه أكثر من الأولاد الكل، والولد حتى هو مش مخلي من نفسه، حفظ القلم الأول الثاني الثالث الرابع حتى ولا يقري معاه في الأولاد. أي مات بوه بعد مدة كملت أمه، ما عنده ما يعمل في هاك البلاد هذيك، ولا عنده فيها لا أهل ولا أقارب لا والي لا تالي. مشى باع الدويرة اللي خلوها له والديه، وبقى سيد المد بخير وقال يلي ما تخيب قاصدك. قال الصفر يربي، واللي ما يلقاش ما تلقاهش في بلادك تلقاه في غيرها. وشد ثنية النهار الكل هو يسير، طاح الليل جاء تحت شجرة قد، في منام وقف عليه راجل كبير لحيته كيف سبايك الفضة كما يقولوا، هابط على صدره لابس الكل أبيض. قال له عز نفسك تصيبها. الليلة الثانية قلنا قام في الصباح مشى على نفسه، ولا في وصل في الليل رقد وين جاء. الليلة الثانية وقف عليه زاد هاك السيد هذاك وقال له الكلمة هذيك. الليلة الثالثة كيف كيف أي عليه وعلى بلاد كرا بيت في الفندق، وقتها ما ثماش اوتيلات كبير كبير ما ينزل إلا في الفندق، حتى حويجاته وخرج يدور ويخمم مش يخدم. يتفكر في الخرايف يقولوا على اللي يخدم في المرمى، واللي تخلي يحمش في النار عند في حانوت الفطايري، واللي صنع قهواجي إلى آخره. يقف على المرمى يتفكر هاك الراجل الكبير اللي يقف عليه في المنام وقال له عز نفسك تصيبها. يقف قدام قهوة يجي بين عينيه هاك الشايب، يتفكر عز نفسك تصيبها كي صادق. قعد يدور في البلاد ويخمم ويفركس، يشوف في واحد يسوق في بهيم كرمك بالله عليه شواري واربع قلال بالماء، وواحد اخر وواحد اخر وواحد اخر. وقف على واحد نشده قال له بربي هالبلاد هذه اشبيها فيها النقالة ياسر، ما يقولوا يبيع الماء بالنقلة نقال. قال له ما على خاطر ما فيهاش ماء، حتى دار ما فيها بير ولا مجرى. قال هاي هذه خدمة باهية، لكن مش يخدمها هو مش متيسر. والشايب قال له عز نفسك تصيبها. امشى للرحبة كما نقولوا سوق الزوايل، شرا بهيم شرا بردعة شواري أربع قلال، روح بهم للفندق. قال للفنادقية ثماش شكون يحب يخدم؟ قالوا ثم علاش ما ثماش؟ بريح الشوارب عيط الواحد يجيوك 100. خرج غاب دقيقة رجع جايب له معاه واحد، قالوا هاو هذا يخدم إذا كنت تحب. اتفاهموا ثلثين بثلث، باي الراجل وباين لي هو وباين لي هو وباين للبهيم والشواري ولا القلال كما يقولوا كما يعملوا البحرية، باين الفلوكة وباين القلاع إلى آخره. من غدوة زاد شرا بهيم آخر، من بعد مدة زاد شرا بهيم آخر، ولا تصير 100. 3 رجال يخدموا وهو قاعد كل عشية يجيو يحاسبوه. وهاك الولد مستحفظ على نفسه، الماكلة كما يقولوا محضر والباس مستر. زاد لم شوية فلوس شرا بهيم آخر، حتى ولاو بعد مدة 8 ولا 10 رجال يخدموا عليه. بعد مدة كسب دويرة سكن فيها،
وبدا بشويه بشويه يقشقش ويربي في العش. الدار اللي في جنب دارو مات مولاها، تحطت للبيع، زاد فيها شراها ودخلها لدارو، ولات دارو عليها الكلام. نهار مشى للحمام لابس كسوة مهمة، من حين دخل مقابلة للمقصورة، مقصورة الأكابر يعني ناس كبار. كيف دخل البيت السخون لقى جماعة التجار سابقينه ومعاهم أمين التجار، لا يعرفهم لا يعرفوه هو مخالط حتى حد في هيك البلاد. جابوا كل واحد طياب، جاب هو زوز طياب، قعدوا باهتين في الشباب هذايا زعما شيكون منين جاء. 5 اغسل وخرج، لبس حوايجه وقف قدام الصندوق، رمى لويز للحمام جي وجا خارج. قال له استنى يا سيدي نرد لك الباقي نتاعك. قال لا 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 خلي عندك باش تشرب قهوه. وخرج. امين التجار يخزر، قال هذايا اللي يرمي لويز وما حاجتوش بالبقيه لازم ولد ناس كبار. دور صباطه وخرج يجري بجرته. قال له سامحني يا سيدي بالله، نتشرفوا بيك ومرحبا وزارتنا البركه. قال له ايش بي انت محل كل بركه. قال له تفضل بحذايا شويه في الحانوت نجيب لك قهوه. قال الله يبارك. اي وصلوا للحانوت، قعدوا جاب له قهوه وبداوا يتحدثوا. قال له بالله سامحني، نجم نلقى عليك سؤال؟ قال تفضل. قال له بالله شكون سيادتك؟ قالوا له كان نقول لك شكون سيادتي توا تصير شوشة في البلاد. قال هذا ما يكون الا ولد سلطان. يا سيدي قال له شاهي عليك حويجة. قال له شنيه؟ قال له تشرفني تفطر بحذايا. قال الله يبارك، معروضة مبروكة. قال له مالا تسامحني تقعد في الحانوت حتى نجي. قال له تفضل. وخرج هاك الراجل يجري، قضاء قضية مهمة ومقابلة للدار. في ساعة يا بنت مشكور قول فمي نحب الفطور القمقوم، نحب ما شنو متاع سلاطين من يديك الملاح وما شنو. عند الأول نكون هوني أنا والضيف. قالت له حاضر. أي رجع قعد بحذاه عند الأول. أي تفضل. دخلوا للدار فطروا. بعد الفطور جات القهوة، قعدوا يتحدثوا. قالوا يا سيدي مش نعرض عليك حاجة وبالله ما تردش عليا. قالوا شنية؟ قالوا ولو هي كبيرة سامحني صعبت عليا. قالوا لا تفضل تفضل شبيه. قالوا ماذا بيا نعطيك بنتي. قالوا المعروضة مبروكة. قالوا مالا يا سيدي كل شيء حاضر، الليلة العرس. يقول لك هات غم وفيسع خير من اللي يفلت له هذا ولا بدل فكره. وفي الحين حضروا الشهود وحضرت العوادة وقام الزغاريط. يجبدها سيلامين جمعة من زمان الحانوت متاعه ما مشالهاش بالكل، وهو يعشق في نسيبه ويحمد في ربي ويجري ويطيح ويقول يا قلت الصحة. هاو الوزير مستانس كل يوم كيف يهبط من المحكمة مروح لدارو. زمانتها الوزير ما يمشي على سقيه، لا فما لا كرهبة لا كروسة، ما هذا الكل. حانوت لمين في الثنية يتعدى يقعد فما محذاه شوية. نهار اثنين ثلاثة أربعة جمعة، كل نهار يتعدى يلقى الحانوت مسكرة. نشد التجار خش بيه مريض مات شنو. قالوا له يا سيدي اليوم جمعة ما جاش. ما تاقوا صبر مشى للدار، دق الباب، خرج له لمين بيدو. يا سيدي زارتنا البركة تفضل. قالوا تي مو لاباس اليوم جمعة ما شفناكش. قال له يا سيدي ما هو ولد السلطان ضيف عندي وأعطيته بنتي. قال له عجايب، ولد مولانا السلطان هوني وانا ما في علميش وما نضيفوش بكذاه من الايمان الا ما يفطر عندي في الدار اليوم.
ودخلوا سيدي مرحبا، هذا النهار السعيد، هذا مبروك، وتشرفني وتشرف خديمك. ما نكثروا بحديث هزوا ضيفه واعطاه بنته زاده، ويجبد عليها 3 أيام ما خرجش من الدار. الملك الوزير متاعه غاب عليه 3 أيام، بعث له، جاء، انت وينك الشباب؟ قال له يا سيدي ما هو ولد مولانا السلطان ضيف عندي، واعطيته البنية خديمتك. قال له عجايب، وما تقولش ولد مولانا السلطان بيدو في بلادي وانا ما في علميش بيه، عنديش حد. اربطوا الكروسة. ربطوا له الكروسة، خرج مشى، قبل الارض ما بين يديه على خاطر السلطان اكبر منه ويحكم فيه. اي يا سيدي ما كثروا بهدرة، هزوا للسرايا وضيفوا ضيافة اللي تليق بأولاد السلاطين، وزاد اعطاه بنته. وما كفاش اعطاه بنته، ولا نهار يحكم هو ونهار يحكم نسيبه جديد. وسيود الحطاب اشياء ذبانة ما في الدنيا الا انا، و3 عرايس على شكون ترضى. اي حبلوا 3 جابوا 3 اولاد، كبروا هاك الوليدات تبرغثوا. نهار بنت الملك قاعدة في الروشن والأولاد يلعبوا في الجنينة، وعاملين واحد بهيم وواحد راكب فوق منه وواحد شاد نقودة. قالت أولاد الملوك والسلاطين ما يلعبوش الألعاب الواطية كيف هذه، يلعبوا أنا ملك أنا سلطان ولا نحكم. عند لول كيف جا رجلها من المحكمة ودخل البيت، وهي هزت السكاكر وجبدت الشكرية وقالت له توا بتربة البلوك اللي خلقت بها ابوك، تقول لي شنية قصتك ولا نمضي لك راسك لبعد. انت يا ولد مولانا السلطان. قال انا عمري ما قلت هالكلام هذا، انا ولد سلطان مين؟ شكون قال؟ انا ولد حطاب. يمالا كيفاش؟ قال له الناس راهو فيها وفيها وفيها وفيها. قالت عليك امان الله، وما كل بو ولدي على كل حال. الملك بعث جواب للسلطان، قال له ولد سيدي راهو ضيف عندي، ونساه 3 جابوا وليدات ان شاء الله بالبركه، وتهنى عليه الهنا التام. ولو كان سيدنا يعمل مزيه يزيد يخليه بحذنا شويه. السلطان قرا الجواب بهت، قال انا عندي ولد في البلاد الفلانيه، ايش معنى هذا؟ جيبوا لي الوزير. يا وزير، قال له انا عندي ولاده. قال له يا سيدي وانا ربي هو اللي يعلم، نعرف الملك عمره ما شق اذناء. انت ماك خذيت وطلقت، بالك واحده منهم ولدت بعد ما طلقتها وانت في علمكش. قال له بالك هذا واحد يكذب عليها، تعرف كيفاش؟ اركبوا برا لهالبلاد وشوف هل اللي قال ولدي كان خليقه مسوده هاو كشكر البحر، وكان لقيته ذات ملوك ومنطق وجواب ويشبه لي، جيبه معاك. اي ركب الوزير وهز هديه فاخره، وصل لهاك البلاد. قبلوه بالموكب وزير السلطان. قال نحب نقابل ولد سيدنا. قابلوهم بعضهم، لقاه خليقه ومنطق وجواب وضخامه وذات رفيعه. وشوفوا العجب ظهر له يخطفش بها للسلطان، وكب عليه كيف ما يكب على ولد السلطان. وبعد ضيافة 3 أيام ركبوا الكل، الوزير وولد السلطان ونساه 3 وأولادهم 3، ووصلوا لبلادهم ومتفرحات وزينة في البلاد. والسلطان هاك السلطان هذاك ولا يشطح، ولا لك هو يحكم نهار ونسيبه يحكم نهار، حتى توفى السلطان وولد الحطاب ضرب عليه الفرد. والله يوصل مصباح وعز نفسك تصيبها.